السلام عليكم الإخوة، مساء الخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم كما العادة جبنا لكم فيديو جديد. في هذا الفيديو جبنا لكم فرص عمل في بعض المدن المغربية. بالنسبة للناس جداد اللي مازال ما اشتركوا معنا، اشتركوا ويفعلوا الجرس، like الفيديو، شي commentaire زوين، هادشي اللي كيخلينا نستمروا في الطريق ونبقاو نجيبوا الجديد. الخدمة الأولى محل لبيع قطع السيارات يبحث عن مندوبة مبيعات بمدينة طنجة. اللي بغات تخدم في هذه الخدمة ما ترددش تصل برقم الهاتف اللي غادي نخليه لكم في صندوق الوصف، والله يسخر الجميع. ندوزو الخدمة الموالية. مطلوب سرباية تخدم في دولة السعودية بثمن 5000 درهم للشهر. اللي بغات تخدم في هذه الخدمة ما ترددش تصل برقم الهاتف اللي غادي نخليه لكم في صندوق الوصف، والله يسخر الجميع. للتذكير، حنا ماشي سمسارة، كنساعدو الناس لوجه الله. هذا العمل كنقوموا به بدون مقابل، الدعوة ديال الوالدين كافية. عجبك تشترك معنا مرحبا، ما عجبكش ماشي مشكل. هذا العمل كنقوموا به بدون مقابل. بالنسبة للناس اللي كيقولوا نتوما كتسمسروا على عباد الله. ندوزو الخدمة الموالية. شركة خاصة بمدينة وجدة تبحث عن موظفين في مجال تكنولوجيا المعلومات. للمزيد من التفاصيل يكفي التواصل عبر البريد الإلكتروني اللي غادي نخليه لكم في صندوق الوصف، والله يسخر الجميع. الخدمة الموالية. مطلوب مسؤولة عن تدبير متجر بمدينة الدار البيضاء. اللي بغات تخدم هاد الخدمة ما ترددش تصل برقم الهاتف اللي غادي نخليه لكم في صندوق الوصف، والله يسخر الجميع. ندوزو الخدمة الموالية. فندق في مدينة الرباط يبحث عن سائق تكون عنده تجربة ويتقن جميع اللغات الفرنسية والإنجليزية على الأقل. اللي عنده الغرض يتصل برقم الهاتف اللي غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. الخدمة الموالية. شركة مختصة في مهن تمويل القرب بالدار البيضاء تبحث عن مسؤول يشرف على المراقبة والتدبير. لمن يهمه الأمر المرجو الاتصال على الرقم اللي غادي نخليه لكم في صندوق الوصف، والله يسخر الجميع. ندوزو الخدمة الموالية. مطلوب سيدة دير ménage وطياب. الخدمة فيها المبيت، هادشي في بارتما في الدار البيضاء وبالضبط بورغون، بثمن 2500 درهم للشهر، 50000 ريال. اللي بغات تخدم في هاد الخدمة ما ترددش تصل برقم الهاتف اللي غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. كنتمنى يعجبكم فيديو ديال اليوم، وبالنسبة للناس اللي ما ذكرش المدينة ديالهم يخليوها لي في تعليق مع نوع العمل. ان شاء الله الفيديو الجاي غادي نحاول ما امكن نوفر لكم فرص عمل في المدينة ديالكم. خلينا تعليق زوين، like الفيديو و partager الفيديو مع صحابك لعل وعسى تساعد شي انسان كيقلب على الخدمة. الى هنا استودعكم الله، الى فرصة قادمة ان شاء الله. استودعكم الله.